زي الخير. زي كمان. زي البصل على دماغك وسنين. عادي بالسهولة ما تبعوضش. الصرف ده على هوا ترو. جايبه منين ده؟ انت اللي جايبه وانت نسيت يا ترو. اسمها اهلا يا حيلة يا ميلة. يا ابن امك. كلام انت بتشرب مخدرات يا ابو عادي الجامعة كلها مقفولة يعني انت بتشرب مخدرات. خش يا رب يا مصلحة رو. انت بتشربني مخدرات ولا مخدرات ما تقول له حاجة. ده ماشي ورا ده يعني احنا كنا عايزين لك مسكرة وعاوز جزء كبير وانت ماشي ورا ده ومال ده عسل اهو ابو ايه ارجع لربنا قبل ما ربنا يطلبك حرام يا بابا قال ايه انا بخاف عليك يعني انت ماشي ورا ده يعني انا بخاف عليك وانت قال I'm gonna go.